كم؟ خامس. الشيفت الخامس. انا بس دايرك ترفع صوتك عشان هنا ويريكورد. هنبدا بالكيس برزنتيشن. طيب تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. I'm going to present طيب ده من هنا نقطة جيف. ما do not talk about names. في حاجة اسمها patient confidentiality. برا ما بتتقدم اي نيم. ممكن تكتب initial. الحين انت داير شنو؟ داير male of 46 Sudanese male بس. صح؟ ده بيهمنا نحن لأننا ناقص سيلز فما تكتبوا ثاني اسماء والكلام ده مش في ده. في أي برزنتيشن. عليكم كلامي ده؟ هذا الزول ده جاي من وين؟ يعني الهيستوري بتاعه شهرين كده؟ كده؟ شهرين عنده حمى. كان في بريست غير ريسنت. يعني شهرين حمى وبس ما جاي من القضارف. عنده ضحية وعنده أها. It's not easy like this. The condition started 2 months where the patient is high grade fever, which is on and off, not associated with soothing, violence, or convulsions. There was also loss of appetite, but no loss of weight. طبعا هنا نفضي من ناحيه ميديكال ما بتركب يعني بعدين ما تقبلوها منك از ميديكال اصرار. الحمى في انترميتنت في كونتينوس فيبر وفي انترميتنت فيبر. والكونتينوس فيبر فيها اقسام والانترميتنت فيبر فيها اقسام. انترميتنت في كوتيديان فيبر وفي تيرشيال فيبر وفي كوارتر فيبر وديك فيها ريميتنت فيبر تبدا وين؟ انا بديك الريفرنس هاتشيسون شفتوا؟ هاتشيسون في هاتشيسون في بتاع كلام عن الفيبر امشي اقرا لانك انت لما تيجي تقول لي والله تيرشيال فيبر كوتيديان فيبر ده الكلام العلمي انت حتقدر اخصائي ما بيقولوا منك الكلام بتاع الهاوس هنا نوف وبتاع هنا نوف يعني تجي يوم وتغيب اسبوعين انت من هنا فقدت البرزنتيشن بتاعك انت ما تدي فرصه في الكلام هو شيء فلوانسي رصاص انجليزي فل والكلام ذاته كعلم قول لي والله البيشنت ده عنده 2 months تيرشيال فيبر بعد كده يقول نوت اسوشيتد كده والكونفشن في الناس العضل ما اسوشيشن للفيبر نقطه الكونفشن ده اسوشيشن للناس عندهم فيبرايل كونفشن 6 months و 6 years بعد ده ما تربطه بالفيبر براحه شيء براو لو في تقولها ما في متقوله لكن السويتي والرايدرز ممكن نعم لوز ده بوليس طيب تمام طيب دول له شهرين بطنه طامه ما بينقص بطنه ما عنده بشهيه معناته ما بياكل المفروض ينقص ياكل لحم يخلي فيه كويشنز هاي قول لي Also there was abdominal distension and abdominal pain, but no diarrhea, constipation, no that, no. طيب انت لما تقول سيمتوم لازم تقدر تطلع منها تشخيص. الابدومينال بين وين؟ رايت ابر كوادرنت، ليفت ابر كوادرنت، هايبوغاستريك، ليفت ايليك فوسا والبين ده شنو؟ تشتغل العلم زي ما علمتكم، البين عنده 6 كاركترز. ده جال ايكي، ده ستابينج، كوليكي ابدومينال بين. عرفت كيف؟ في راديشن، في اجريفيتنج فاكتور، في ريليفنج فاكتور. لو ما قلت الكلام ده برضه ما من هاوس اوفيسر ما بيقولوا. انت الريجسترار ده اصلا ساقط ما دام تثبت عكس ذلك. معلش انا هكون معاكم طفل. والنقاط اللي بقولها دي فعلا دي بتسقط الناس في الامتحانات. وما عشان الامتحان، انت عملها عشان روحك. لانه انا لما نقول ليه الزول ده عنده كوليكي ابدومينال بين، رايت هايبوكوندريال ابدومينال بين، ما اصله يا ريان كوليكي ابيليا كوليك. ما كوليك معناها طالع من تيوب، التيوب دي ما يا مصران، يا بلياري سيستم، يا كيدني، رينال اللي هي يوريتر، ولا في الفيميل فالوبيان تيوب ثاني في حاجه تعمل كوليك؟ ما في ما عندك بس مصران خلاص يا ابيجاستريك هايبوجاستريك ولا امبليكال. الابوجاستريك هنا ده الفوركت والميد كات واللور هاي كات. يعني حياه مقسمه ما دار لها شغل كثير. لكن تخليها ابدومينال بين كده انت كده ما عملت اي شيء ورطت نفسك، شنو هتستفيد منه شو ابدومينال بين؟ بعدين المريض الشغال مش لازم تصل للتشخيص. دي نمره واحد، الديستنشن ده شنو؟ لوكالايز ديستنشن، جنرالايز ديستنشن، وعليه كلام جراديولي سدن وطوالي تيجي تشوف انه الحكايه دي معاها شنو؟ اتفضل.
النقاط دي معناتها نحن لما نصلحها في البرزنتيشنز الجايات you have to consider it. The last 10 days, the application involved the area which is not associated with steering or like that, increase market with utilization. عجيب. انت بتاع تيست. اول حاجه احتمال يكون الديستنشن ده بيبقى ماسك لحد ما صرت تعمل شغل سبريس، بطن منفوخه الديافرام قاعد فوق ما قادر يتنفس. هو بالنسبه له المشكله بقت في النفس ما انبطوا. عشان كده انت كمان انا قلت لك you have to quantify الديستنشن. How rapidly acute و how severe is it؟ لانه هو سبب of shortness of breath. لو كان increase by line فلان كده ده معناته انت هو بشير لجنو؟ او اسايتس. ما الاسايتس لما انت تقول البلوره دي مع نيجاتيف بريشر. الكيس فيه نيجاتيف بريشر، لو فيها اسايتس it will suck the fluid. اي زول عنده اسايتس ده عنده رايت فيوجن. most of them. لانه الفلويد بيخش بالديافراجماتيك شنو؟ كروره، لانه البريشر اذا كيس از نيجاتيف. انا لما اعمل كده بعمل نيجاتيف يعني بتجر، عشان كده بتدخل الهواء. الجر ده بيكون بيدخل جر المويه من الابدومين تجيب الرايت، تجي دايما تو ذا رايت. عشان كده معظم الناس اللي عندهم اسايتس عندهم رايت فيوجن. بالعكس مرات بيكون الفيوجن اكثر من الاسايتس لانه بيجروا طوال لحد ما البريشر يبقى كويس التاريخ يتكبر. فلاين فلان دي ما بس كاردياك، في زول عنده ابدومينال ديستنشن بتديك فكره انه اتس نوت اسايتس، لانه زول لما يربط كده الفلويد بيكمبرس الديافرام يبقى ما بيقدر يربط، داير يكون قاعد. فهمت الفكره دي؟ انت من السيمتومز دي بتحلل انه الزول ده مشكلته ايه؟ اذا ما وصلت من الهيستوري ده لانه الزول ده مشكلته شنو انت ما حتحل مشكلته بانفستيجيشن ولا باكزامينشن. لازم تكون كونت فكره انه الزول ده مشكلته شنو. عرفت الكلام ده؟
يلا يا احمد صالح تفضل. طيب طيب محمد طيب راح قدام جاوا شهر ناس وبرسه و10 يوم دي الحاجه جابته راح وجا محول ولا جا سلف ريفيرال؟ جا محول. طيب راح واصل طيب ما دي كانت تقول لك بيت ده في الريفيو يعني. طيب انت زول جايب بريسبيراتوري سيمبتوم وقمت لما سالته جيت انه واحد يقول لي لا شهرين طوال بيصلح الهيستوري بتاعك تركبه وين؟ في الهيستوري اوف بريس تقول فيبر كرونيك فيبر او كرونيك كف تاخدها هناك شهرين انت تجيب شورنس اوف بريس هنا له يومين. عرفت الكلام ده؟ ما خلاص انت راجعتها لما تيجي تقولها بتظبطها لانه ما شكله عنده كرونيك ريسبيراتوري بروبلم. بفرق من انه هو ما كان عنده كل ريسبيراتوري سيمبتومز وبقى هسه له 10 يوم عنده ريسبيراتوري سيمبتومز. فرق ولا ما فرق؟ يلا ده كرونيك كوف ده يعني زول كان دايجنوز هسه اي زول عنده افرض عنده ازمه ما عنده كرونيك كوف تكون ها الكونتاكت بتاع الازمه دي سيجنيفيكانت يبقى انت كتست فيزيشن برضه ما تقبل كرونيك كوف. اذا زول ده قال لك والله يا زول ده قبل كده اخذ علاج كيبي ولا اخذ كلام زي ده واضح لانه كرونيك كوف يا جماعه اسبابها كثيره ما بالضروره انفكشوس يعني ممكن تكون برونكيال ازمه مثلا صح ولا ما صح؟ ممكن الزول يكون عنده سيب برونكيتيز ما معناته هو حيجيني انا. عرفت انت هنا انت قاصد التوبركلوز لكن ما بتاخذ تحديدا. تقول no history of contact with a tuberculous patient be specific. عرفت كلامنا؟ والكونتاكت ذاته يا جماعه ما هي كونتاكت يعني برولون كلوز كونتاكت عشان يعمل تيوبركلوز صح؟ يلا الكوبيشن ده مهم في زول زي ده زول فارمر عنده كرونيك كوف خدها مش عنده ستريس كلاسيكال كولايتس مثلا صح ولا ما صح؟ فانت مهم جدا الكوبيشن بتاع الزول ده زول بنجار يمكن النشاره بتاعت الهناء الناعمه دي طوالي بتخش عليه صح ولا ما صح؟ زي زول بيتعرض للرمله وبيتعرض للهناء ما في النهايه فورين بوديز تعمل لك مور اور ليس يعني نيموكونيوزس بطريقه دي اذا ما بيعمل ماسك وما بيعمل هناك فالامبورتنت ها كرونيك دي ما حلوه نو لونج تيرم ميديكيشنز لان الميديكيشن ما مرض تكون تقول نو لونج تيرم ميديكيشنز كويس يلا سمري
Somebody saw that عنده chronic cough, chronic fever له 2 months. 10 days ago he became short of breath. عرفت عنده insignificant past medical history بالمعنى he's a farmer وبتاع. يعني بيكون في السمر بيجيب من كل حاجه مهمه. كويس؟ طيب examination لقيته معلوم؟ السمر يا رب برضه طبعا طيب he's from Eastern Sudan. يعني بيقول a male of kid from Eastern Sudan farmer presented with chronic cough and fever عن كده هنا. لما قال نقطة سوشيال بالنسبة لي. طيب راح. أنوال دي شو يا جماعة؟ أنوال دي راك بوين. ما البيشن يا أخي يا وين؟ ما يا if he is a patient معناته he's ولا well. لكن أنوال دي يعني شو يعني نص؟ لا بيكون يلا لكن انا قلت يعني مش استوى يعني ولا كيف؟ مع عيان زول عيان شهرين قبل شكله عيان يعني ليه لو اسبوع يقول لسه معاه مواد غيرت كده صح؟ لا طوالي انت في الكيست ده زول انت ما عندك كرونيك تيلس بيهمك شنو في الجنرال اكزامينيشن؟ الويت ده لو ما ظهر في الاكزامينيشن بتاعك على كيست الاستراحه الويت الهاي انت دقست الهاي مع كيف؟ ما بتمدله بس الكيف في جنطتك ميدل كونك عاد في تيست بوزيشن بيشتغل من غير هيد وايد وده تعمل بيك فلو زي حسب النورمال كيف؟ الكرونيك كم يمكن اسمه برضه صح؟ انت ده تحسب الهايت والويت عشان تشوف لازم الويت وبعدين تدخل تو بيز لاين وما اعرف وزنه كم لكن رجع معي اسبوعين يعني 46 هسه بقت 40 معناته الصوت ده يعمل هيز ويت فلازم توزينه طيب طيب اذا انت قاعد تعمل دي ما تبع الكارديوفاسكولار دايره فايتال ساينس لازم تاخد معاه الاكسجين ساتوريشن زول تكبني والريسبيرتوري ريت بتاعه 20 ووالد بيقول لي والله الساتوريشن بتاعه طبعا المفروض اذا في طول وكالتشيست فيزيشن اللي قدام انت تشتري البورتال ده يعني اللي قدام يعني راح بعدين انت الريجسترار ما تكتب inspection validation كله طوال good the left side is moved less is decreased chest expansion and increased tactile vocal perimeters the trachea is central and the left side show increased dullness عرفت الكلام كيف انت هسي اخذت روحك في حته ضيقه انا بوريك ليه increased dullness over the whole left side and there is decreased breath sound يا جماعه عندك chest positions ما يعني انت شفت الايه ده داخل انا لو بيزول فتح الباب ده داخل بقول فلان انت لكن انت بتسمع في اصوات تحرك الهواء ما بتشوف فيه الهواء والانفوس بتسمع breath sounds عرفتها؟ يبقى there is decreased breath sound which you know which you do addition which is مكتوبه غلط يعني is almost absent in some areas بتاع شنو كده؟ برونك امشي بتاع وين برونكال بريزنج وين يا دكتور؟ لا برضه كل the whole left side do bronchial breathing ما لازم upper zone mid zone lower zone وين؟ لأنه bronchial breathing ده يعني صعب إنه يكون the whole عرفتها؟ طيب أنت الزول ده هسه الأصل يحط شنو؟ فيوجن كيف يكون increased tactile vocal perimeters؟ انتوا بتسووا يشتغل معاكم التست اكزامينيشن ده انت ما ممكن تاخد حاجات انت هنا دي تظبط طوال معناته انت ما فاهم الفكره العامه ذاتها انت ما ممكن تقول فيوجن انت تقول فيوجن وتقول ايه انكريز تكتايل فوكس بريمتس لانه هو كان فيوجن ولا نيو مصرف سالينا من زي تكتايل فوكس بريمتس يبقى هنا دي دكسه ما مقبوله وما بيصلح الانسان يفتكرك انك انت انفنتنج ساين وده أسوأ حاجة، خايف تقول أنا كده حاجة وأنت تطلع عليك حاجة ما تظبط طوال. طيب إذا كان over the whole side معناته ده لو فيوجن شو ماله ماسك ومعناته الجستاينم ده ما ممكن يكون قاعد في محله. يبقى أنت برضه حاجات ما
لازم تكون متناسبه يعني تطبخها يعني. انت ما تطبخها، انت قول الحاجه لا شو. فانت لازم تعمل حاجه صح. انا قصدي انك كمان حتى لو كمان ما تكتب لك حاجات كونتراديكتيف، ممكن تقول ليفت سايد فيه ستوني ضل ولا وات ايفر، وهو بالمناسبه عند تقول فيوجن المفروض تكون ذكرت كلمه ستوني ضل، لان الضل لسه ممكن يكون مع كونسوليديشن. عرفت كلامي؟ فهو ممكن يكون فيوجن وتراكيه ستيل في بليس. عرفت كلامي؟ وممكن يكون التكتايل فوق هاي ما خلاص انت الحاجات دي تخلي لها بالك. طيب ما ثاني مين؟ ما خلاص انت ما بتبني كلامك على الانفستيجيشن، انت بتكشف على المريض حتى تطلب الانفستيجيشن. عشان كده لازم الاكزامينيشن هو اللي بيحدد انت بتخد ديفرنشال بالهيستوري والاكزامينيشن، هاي فيها ممكن يمشي. لكن انا ما لانه عارف انا السي دي بتاعته كيف ولا اقوم بظبط، لا ما بتظبط. اهو دي النتيجه ظبطت؟ ما ظبطت. دي تظبط هنا وبعدين في الانفستيجيشن ما تظبط معلش. طيب هذا انا عندي شنو؟ عنده هيباتوس بميجالي، ما عنده ليمفادينوباثي، ولا عنده مبواينا ليمفادينوباثي بايلاترال. نفترض انه دي الجروب الوحيد ما عمل كيتا سيرفاكل واكسيلري. طيب ما كتبتها لانه تميك ذا ديفرنشال ديفرنت، لانه حيبقى عنده جنرالايز ليمفادينوباثي ان هيباتوس بميجالي، ما يبقى عنده 3 جروبس وزوج جاي من القطار ده مع الاسمانيسيس. وعليه كلامي هي طوالي ده كلام ديفرنت. فانت وبعدين انا بكلمكم اي زول جديد عنده سبلين، لا انت ما تشيل بلوس جروب كلها، لانه سبلين في النهايه سبلين يعني بمعنى او باخر. طيب ديفرنشال يا حبيبي قبل الانفستيجيشن طوالي عملت الهيستوري، عملت سمري، فكيت ديفرنشال ما جيت بتعمل اكزامينيشن بتقلل الديفرنشال بتاعك وتثبت. لكن لازم تعمل ديفرنشال دايجنوز اللي هو على ضوء، وانت هتعمل المانجمنت بتاعتك. المانجمنت شنو؟ يو انفستيجيت اند ذن يو تريت. يو انفستيجيت عشان ترول اوت ديفرنشال، ترول ان ديفرنشال، وبعدين عشان تلقى تطبيق التشخيص الفلاني كده عشان تدير العلاج. يبقى ما ممكن تعمل انفستيجيشن فلان وانت اصلا ما خدت ديفرنشال، هتعمل فحوصات دايجنوز. فهمت؟ ده السيكونس اوف برزنتيشن. يبقى بعد الهيستوري والاكزامينيشن لازم تدي سمري وتدي ديفرنشال دايجنوز او اتليست ليست اوف بروبلمز. على ضوء انا I'm going to formulate my plan to treat. to investigate and to treat. عرفتها؟ يلا ها. يبقى بلورال فلويد ده ما انفيزيف. انت بتخد الانفستيجيشن دي السيمبل النون انفيزيف بعدين الانفيزيف. ما هو باب التست اكس راي قال لك انه هو بلورال فلويد ذاته فهمه. يبقى لازم نجيب الاكس راي. عنده هو اكس راي؟ صح يا جماعه؟ ما ممكن انا اتكلم عن الفيوجن وانا اصلا ما اعرف كتبت عنده فيوجن ولا لا. يبقى تجيب الاكس راي اول شيء هتلاقي عليه تكويري فيوجن، يعني في فيوجن ولا ما في فيوجن. عرفتها؟ كل واحد عنده كرايتيريا. طيب ها؟ الاكس راي اقرا علينا. فيها منسكا ساين صح؟ هنا ده دي ما منسكا ساين اللي عامله كده دي معناته ده فلويد، وبعدين الكوشنز من اليسار تو ذيس سايد لانه التراكيه شويه والهارت از بوش تو ذا اذر سايد معناته از ماسيف ماسيف سجستيف اوف ماسيف فيوجن. طيب ده الاكس راي كلينيك هاو يو بروف انه ذيس از فيوجن مثلا ما ماس ولا كونسوليديشن. نعمل شنو؟ يفرض ماس. تعال ممكن تستعمل بيت بو ده فيوجن تحت اليمين. تحت اليمين انه ده فيوجن شنو؟ البيشن بالناس ما سلاش عقاب لا كتير على التراساوند يا جماعه تشيست التراساوند معانا عليه كلها. تعمل التراساوند هذا فيوجن خلاص. Out bedside you can cap.
من الشك انه ده انفيوجن تجيب دريل تجيب حقنه. الحقنه دي ما بتعمل ايش حتى لو كده ضمنك، ما بتعمل شيء يبرى الخضره دي، ما بتعمل نيوموثوركس. فانت بتمشي قراءه بتخش انتربوستر في سيف تراينجل ولا وات ايفر الماكسيمم دلنس يو جو اند ساك. اول ما يجي جاء فلويد بتضيف تشيله وتضيفه على الدياجنوستيك بتاعك. فيكون عملوا له ودي بيقول لي شنو؟ طيب ده معناته الريفيوجن ده شنو؟ اكزوداتيف ولا ترانسوداتيف؟ بتعرفوا كيف؟ يعرفوه شنو؟ انت ردك لازم يكون رد بتاع تيست لايت كرايتيريا. لايت كرايتيريا، لايت كرايتيريا فيها شنو؟ معلوم يكون يا اكثر من 600 يا اكثر من 600 ولا اكثر من 2 سيرد البلازما. ويعني انت لما تقول ده هتقوم تقول ده بلورال ال دي اتش وفي سامبل اتخذت ات سيم تايم السيرم ال دي اتش كان كده. عشان انا عارف ده كم لو السيرم ال دي اتش بتاعه 100 معناته ده 3 تايمز السيرم، معناته ده اكزوديت حتى لو هو ما في حاجه اسمها نورمال. يبقى انت كومبيرت للسيرم ولا يكون 600 فما فوق. دي واحده والثانيه شنو؟ البروتين ماله 3.5 بتقيسه مع شنو؟ مع الالبومين صح؟ مع سيرة مع الالبومين. شوف الله يستر كده انتوا الكلام ده انتوا عارفين مني انا. لو جاوبت على اي سؤال بتاع انه ده اكزوديتيف ولا لا من غير ما تذكر كلمه لايت كرايتيريا يو ار دان. انا كنت تيست ديسيجن. معناته المره الجايه تجيبوها لنا بالتفاصيل. طيب عملنا لها بي اتش، البي اتش مهمه في البلورال فيوجن ليه؟ ايوه لو بيجيبوا اسيديك ده ان فيفر اوف كومبليكيتد فيوجن او امبيما. طيب واسيد الزيلنس الستيت دي بالمناسبه ما ندر انا ما الاقي فيوجن فيه بوصل زيلنس لانه هي كتير اليوم تكون حاجه كده. لكن مع الناس يسموا عنه بي سي ار كوريك بي، لكن ممكن تعمل له شنو؟ جرام ستين. عمل لك جرام ستين وكده تشوف في كوكاي في باسيلاي في شنو. بعدين تعمل كالتشر اند سنسيتيفيتي. انت تيجي تشوف السايكولوجي، يبقى انت البروتين ده بتعمل فيه بايوكيمستري وبتعمل فيه مايكرو وبتعمل فيه باثولوجي. البايوكيمستري هو الجلوكوز والبروتين والال دي اتش انت ما جبته. وفي ناس بتطلب لهم الكوليسترول لو شاك انه ده تيناي، وفي ناس تطلب لهم الديامينيز وما دي كلها كيمستري. بعدك في المايكرو، المايكرو اللي هو جرام سكين ان زد ان 60 وكالتشر سنسيتيفيتي. بعدك في الباثولوجي اللي هو سايكولوجي، يقول لك السيلز دي ذاتها اللي هم مالجنت سيلز، نيوتروفيل، ليمفوسايت، وات از ات. طبعا ما في هيستوري لانه ما في بايوس، ده اسبيريشن. طيب يبقى عنده زيادة فيوجن امشي قدام. كورونيك كف، كورونيك فيفر، هيباتس بما المسلم فادينوباثي، عنده ثرومبوسايتومينيا يعني زيادة فيوجن ده لحد الان. لو ده نعمل سمري صح؟ عنده هاي اي اس ار 3 فيكرز اي اس ار. الاي اس ار از نوت سبيسيفيك لاي اي ديزيز. الاي اس ار از نوت سبيسيفيك صح؟ اي كرونيك بنعملها دي مش كرونيك اكيوت هو البيجي عنده سبتيسيميا فيكرز فيكرز. اكيوت جاب سبتيسيميا عايز فيكرز فيكرز. لكن بيديك كلو برضه يعني. فما تربط الاي اس ار بس الا انه يدي وركلوز لا. صح ولا ما صح يا جماعه؟ وجارين اكتب المره الجايه مع الله كده تجيب كوزز اوف هاي اي اس ار. والله انت الزول بيمشي يفتش بتاعنا. عنده دي الاسئله لو سالك في سؤال بيزك ما جاوبت انت سقطت. يعني لو سالك في سؤال بيزك اللي هي صار شنو ولا بيبقى عالي ليه وما جاوبت صح سقطت. انا سؤال هاو سبب انت اصلا بيرفعوا لك الكفر فوق. عشان كده ما المفروض تسقط في سؤال بتاع بيزك. عرفت؟ الثرومبوسايتومينيا دي شنو؟ ميبي شوف بقى وين مي يبقى هاو تو بروف ات لازم يعمل ايه جوه الرسول. والاكساي في البرزنتيشن الاكس راي المفروض تظهر قبل الكتاب لانه دي نون انفيزيف كويس. وحتى لو عملت سي تي وعملت التراساوند يظهر قبل الانفيزيف دي مع الحقنه. وبعدين الكلام ده طيب عندي هيباتس اوميجا دي اصلا حاجه عرفتها
لو جا قال لك والله البورتال بين دايمتر نورمال وكده يكون فارق، وقال لك فيها اسايتس ولا ما في يكون فارق، لانه لو فيها اسايتس معناتها الديفيوجن ده يعني قد يكون حاجه مشتركه، لكن عموما يا جماعه الليفت سايد الديفيوجن ده عنده اسباب، ما بيجي اسبابه محدده يعني الليست بتاعته. عرفت كيف؟ في ال دي شنو؟ ده لو التست ده بعمله ايه؟ اميون يعني داك ولا شنو؟ يا اي سي دي؟ ده جديد علينا. طيب ها؟ البيشن عنده انديكيشن اوف بومر ليه ما اتعمل؟ لانه عنده هيباتس وعنده ثرومبوسايتوبينيا. عشان تعرف الثرومبوسايتوبينيا لازم تعمل بومر، وعشان تدايجنوز الهيباتس لازم تعمل بومر. يبقى البيشن ده ما بومر وفيه ما عندي تاني. نمبر 7 ستيب طوال بعد الدياجنوستيك ده بتعمل بومر. عرفت الكلام ده؟ لانه يمكن تطلع لك الانتي بودي صار وخلاص هذا يحمل المنزلين. بعدين لو هايبراكتيك بيقول له ده هايبرسبليزم ولا انا هعمل شنو؟ بدوا لي امبيريكال ازاي؟ طيب الفيسرال ليشمانيسيس بتعمل كرونيك كوبلان ماسيف ديفيوجن. يبقى انت داير باثولوجي ذات كان اكسبلينز البيشنت بروبلم. انا ما مر بخاطري او بقرايتي انه الفيسرال ليشمانيسيس دي بتعمل ماسيف ديفيوجن. اذا قلتوا طيب بس يا سودا لو قلنا باثولوجي وايز بتاعه الديفيوجن الكثير ده ولا اللي هو في حاجه صح؟ فيوجن. طيب الفيوجن ده هل بي تريتد باي بيستام وكده؟ دي ما ده دي تريتمنت؟ دي ما اساس تعمل كتاب، لكن هو هيرجع ثاني كما عرفت سببه. وريع طيب فيوجن عملوا له شنو؟ سحبوا له لسه دي هيجي بقى ده الموضوع. عملوا له سي دي وهنا سي دي. السي دي عملت تورك شنو؟ السي دي مهمه للزول ده. اول حاجه عنده ريكارنس اوف فيوجن بعد التاب صح؟ بعدين ما في زول عمل له تيست الترسام عندنا تعال مع الفيوجن ولا حاجه ثانيه. طيب هنوريكم تاني تكتبوا السي دي كيف نعمل لكم فيها سيشن، لكن ظاهر يا جماعه تعالوا قريب. السي دي بتاعت الزول ده ظاهر انه بدا يظهر له فيوجن هنا صح؟ والفيوجن ده has very irregular surface. شوف البصره البلوره دي ما ريجولار كيف، والاهم من ده عندها very thick كيف. البلوره دي ورقه ما المفروض تشاف في السي دي 1 ملم ولا ايفن صح؟ مع شيت كده بس عينها هنا ده ثيك كيف مرسومه رسم صح؟ البصره البلوره دي very thick. شايفينها يا جماعه؟ شويه جراي دي البصره البلوره. وبعدين انكيسنج ذيس فيوجن. انت بتعرف انه ده السوفت تيشو، دي المصل. الدنسيتي دي الدنسيتي بتاع السوفت تيشو. وده ايه؟ دي الدنسيتي بتاعت الاير. يبقى ده سوفت تيشو. الدنسيتي الاقل من بتوع السوفت تيشو بتاع الفلويد اللي هو ده. شايفه ده اخف من ده. التخانه بتاعت الدنسيتي بتاعته. يبقى ده فلويد. هنا هو المكنه بيدرج عليه. كويس؟ لكن البلوره دي هنا فيري ثيك هذه داير ما يدور. عرفت الكلام ده كيف؟ معناتها دي انديكيتنج يا مالجنسي يا كرونيك انفلاميشن. بقت كرونيك انفلاميشن لحد ما بقت ثيك. يعني البلوره دي لو قستها مع هذا المقاس ده من المقاس من كل خط وخط سنتيمتر. لو قستها هنا تلقاها 1 سنتيمتر. بلوره قد كده دي ميزوثيليوما. عرفت كيف؟ ولا كرونيك انفلاميشن. لكن هي انكيسنج عاديه. الانكيسنج دي فيبر اوف مالجنسي.
دي لانج تيشو في قد بتكون شويه، لكن هنا مور اور ليس فاتحه هنا، لكن قابله ممكن هنا شايفها دي فاتحه كده. هي بالمناسبه السبتيشن ما بتصحى في السي تي زي ما بتصحى في الاعصاب. تعملها انتوا شفتوها معانا صح؟ الصور ذاتها ما عندك، انا ما عملت برينت اوت. اقول عن نور الولد ده لو عاينت شايفين انا زود عملت لها تساوي. تعال شوفوا السبتيشن هنا هنوزع عليكم، هتلقى انه مقسم عليه لبوكيتس، مقسم انا عامله بيسويها وبيسويها. شايف كيف؟ It is very loculated. شايفها بوكيتس اللي في الجنب شوفوها. تعرف شنو؟ عارف مين طبعا المفروض يكون جرافيك. طيب امشي قدام. طيب عنده visceral leishmaniasis. بعدين احنا بتبينين له هل the visceral leishmaniasis can explain his chest disease؟ لو انت فتش الكريت تشوف اي زول قبل كده ريبورت يقول والله visceral leishmaniasis دي كان كوز بلوريسي مثلا انسيدنت ريفيوجن ولا لقيت ما لقيت كنت اقول دي كيس انا يا اثبت انه الريفيوجن ده سببه الفيسرال leishmaniasis ولا عنده تو باثولوجيز يعني مع الفيسرال leishmaniasis لانه مناعته نزلت قام جاب في الدكتور. يبقى النكست ستيب تعمل ليش؟ لانه واخد تريتمنت ويزاوت امبروفمنت صح ولا ما صح؟ وغيروا له ايفن من البنتستام التو شنو؟ لايبوزوم ابيزوم وهيز نوت ريسبوندينج وعملوا له ثيرابيوتيك تاب ماني تايمز والفلويد ده يتركير. يبقى عملوا له شنو؟ نعمل له بلورال بايوبسي. نعمل له بلورال بايوبسي في زول زي ده فوق صدرك لانه البلوره مالها ثيك. المفروض تعمل له بلورال بايوبسي تشيل منها. عرفت كيف؟ عمل له بلورال بايوبسي. هذا التساؤل جايد بلورال بايوبسي على الاسبيريشن اللي هو ذا بيجست بوكيت. طبعا الفلويد ده لما نلبس الفيها دي الثاني بالدرينج ما بينفع فيه. لانك انت بتخش الدرين ده يمكن خشه هو بيشوف حسب البوكيت لو كبير بيجيب لك كثير لو صغير خلاص بيجيب لك بيجيب. وفي النهايه قد يحتاج سيرجري لكن هو بس ما بيقدر يمين يعني. ولو بقى تيوبركلوز بيبقى ممكن تريسبوند تو ذا تريتمنت يعني كده الناس ما معها اجريسيف في التريتمنت لكن عموما السبليتد فلويد ده سيف ما بيطلع طيب ها ما فاهم. لو كان دي الجرانيول طبعا انا اشتغلت البايوسي وانا ما بشتغل بابرانس. ابرانس دي انا اتدربت في انجلترا ما في زول بيشتغل ابرانس في انجلترا. هذا فكره اوكسيليت كبيره وتروماتيك. لو مشيت ضربت لك فين ولا قديش تلقى الزول ده عنده ليفت فيوجن. لو ابرانس دي نبلت منك هتركب وين؟ في الليفت فنتريكل. فاهمني انت؟ المفروض ليفت فيوجن وانت ما شايفه سبيشالي الناس بيشتغلوها بلايند وفي ناس هسه بيشتغلوا تشيست درين بلايندلي. ما تركب اي تشيست درين، ما تركب اي تعمل بلورال بايوبسي بلايندلي. يا جماعه البروسيجرز دي اصبحت كلها التراساوند جايد. طبعا ما كل السيت اب عندكم جاهز، هذا تضطروا تشتغلوا، لكن احنا ان شاء الله هنعلمكم التراساوند جايد بيشتغل كيف. ولو اشتغلت بالتراساوند يوم الثاني اصلا ما بتشتغل بلايند. وحتى لو اشتغلت بتكون عارف. لانه انا بالتراساوند بعرف الفيوجن ده سيكنس كم، الهارت على برد كم مني، وانا هعمل شنو وكده. وحتى البيشنت ده عملناه دريج عملنا له بالسيفتي سنتيسيس اللي هو موجودين عندنا اللي هو فوق المارك الجرين والريد بتعرف روحك انت وين. عرفت الكلام ده؟ فهو الزول ده قال لك والله البلورال بايوبسي دي كرونيك انفلاميشن. لكن لو قال لك جرانيلوما طبعا الترو كات دي شفتوها انتوا اللي هي بيشيلوا لها الرينال بايوبسي دي بتشيل لها
سمول بيس ما شفتها؟ انت بتشيل زي 5 بايوسيز بتحاول تغير المحل شويه شويه كده بتشيل لك سمول بيس يعني الفرصه بتاعت البلايند بلورال بايوسي في زول تيوبركلوز انها يجيب لك جرانيلوما كم في المية؟ عموما بالابرانس up to 70% في المالجنسي 40% عشان كده البلايند دي هسه ما مسؤول بيشتغل هناك بيشتغلوا شنو؟ ثوراكوسكوبيك بايوس تخش بالسكوب وتشوف الحته العيانه تعمل سيرش للفلويد كل شويه الحته العيانه شيء منها بايوس اليد 99 95% ما شيء تعمل من العين لكن دي بلايند انت وحظك البلوره دي ما تكون كلها كده بتكون الحاجات شنو؟ بس الليد بتاعتك دي لو جات في حته نورمال احتمال تطلع كلوريك انفلاميشن كده تقدر تشوف بيقول لك نورمال بلوره عليك كلامي فهسه هو جاب لك كلوريك انفلاميشن الزول ده ما انت هسه حتى اللحظه دي ما عندك اي ايفيدنس انه عنده تيوبركلوز لكن هيز بايد انه عنده اسرى الاسماس از نوت ريسبوندينج تو ذا تريتمنت والفلويد ده بدل ما يجروا بيه فنحن وي ديسايدد انه تو ستارت هيم امبيريكال ايماجينو انتي تيوبركلوز ده بيجي منه ترجع للتيست بتاعتك الناس اي زول نحن ما كلنا شايلينها هسه اي زول شوفوا احنا عملنا منطقه الجوزه دي لانه هي اكسبوز تو ذا بكتيريا لكن بيجي بيظهر 200 لما الاميونيتي تنزل اهم اسباب الاميونيتي تنزل الانفكشنز واهم واحد فينا الفيزرال ريزيستنس اكثر واحد بينزل الاميونيتي على HIV اي كرونيك انفكشن صح؟ الزول لو جاو دايابيتس لو جاو رينال فيلير الزول لو بياخذ اميونو سبريسنس زي ناس الموضوع ده بياخذ كورتيزون وغيره جاي بيحصل له ري اكتيفيشن فهو الزول ده هو من ناحيه ريسك فاكتور اول حاجه ساكن في انديميك اريا اللي هو ايه؟ في الشرق وعنده سبب يخلي الاميونيتي بتاعته تكون نازله فانت يو كان نوت رول اوت انه تيوبركلوز بلوريسي فيه والبايوبسي جابت لك كرونيك انفلاميشن وفي النهايه التيوبركلوز ده كرونيك انفلاميشن كونه ما لقى كيزيات جرانيلوما ما معناتها اسمها كرونيك انفلاميشن فنحن وطبعا يا جماعه لو انتوا اشتغلتوا لاحظتوا انه اصعب ديزيز تو بي دايجنوز تيوبركلوز التيوبركلوز ده من اصعب الامراض بالمناسبه كون زول عنده سويه بوصل انت ما معناته عنده مايكوبكتيريا تيوبركلوز عنده اسيد فاز باسيلاي لكن الاسيد فاز باسيلاي دي هي مايكوبكتيريا ليبرسي مالك ما اسيد فاز واقع لك كلامي التيوبركلوز diagnosis باي كلشر تزرعه وتقول لك مايكوبكتيريا تيوبركلوز لكن الناس ما بيقولوا لك الكلام ده هو التريتمنت في النهايه معظمها شنو؟ كلينيكال إيهام أنا بس المحاضرة المحاضرة برجع لك بعد شوية. أنا في المحاضرة برجع بعد شوية برجع لك. started as well as the same treatment for visual as a chronic inflammatory necessity will affect the patient therapy for the medical results. You should start them then actually put them into 2 weeks or at least at the same time with the result. طبعا هو اللي كان بيجاوب. فلنا هنا we took the decision to start him medical tuberculosis. كيف هسه؟ The patient is now showing slow improvement. الباشا ما حكي دارس في المستشفى ثاني لكن دي كونسلتد اصلا عشان تجاوب لهم الكلام بالذات في السبتيشن السي دي از نوت جود ان شوينج يوز السبتيشن اظن لو حضرتوا معانا طبعا الصوره بالسكرين كبيره سيفتي ويل ديفورم سيفتي كده بوكيتس لا ترسموا كويس or more pathology qualities, especially in relation to the compromise, especially in the case of blood. This is here, and the should be started before or at least at the same time with the anti-allergic treatment. في الناس عندك evidence انه في بطلس. في ناس يزول بتحدد انه الناس لو ما اهم كان عملوا شيء زياده. لو في سوراكوسكوب كنت عمل له سوراكوسكوب يقولوا له ده دايركت فيجن. تخش بالسكوب عادي زي ما بتعمل بالميكروسكوب تخش هنا وتشوف وتشيل عادي عرفتها؟ البي سي ار ممكن لكن برضه هو لانه الفيوجن ده حقيقه ما
لانه هي يا جماعه البكتيريا دي الخصائص بتاعتها شنو؟ اصلا البكتيريا دي مالها تعيش وين؟ انترا سيلولر دي بتعيش جوا الخليه مش في التيشوز. دي ذاتها خلاها دي المشكله في انها وليه دي تطفي لانه هي انترا سيلولر باسيلاي. عرفت الكلام ده؟ فما بتلاقيها في الفلويد استعاده يعني. طيب انا افتكر ان احنا معلش بدينا وانا واحد بعيد نحن الكلام اللي عاملينه هو فور ديسكشن عشان تو ليرن فروم ايتش اذر. بعدين انت ممكن براكتس في حته لقيتك كيس لقيتك اكسبيرينس يبوظ من البساطه ده كلام ممكن يشير with others. فالناس بتيجي each others they learn from each others. نحن نحاول نثبت الكلام ده مره في الاسبوع. صراحه انا اي يوم يعني ثلاثة صعب في الديوريشن بعد 12 الساعه 12 خلاص عشان الساعه 12 انا بفتكر اقدم اي كيس. الان اول حاجه ايه مبسيس هنا انك انت تو بريزنت بروبرلي دي واحده. وتفيد ذكاء في البرزنتيشن لانه الامتحان اساسا فيه برزنتيشن وشو البرزنتيشن. as long you present well بتقدر تعرف you retain how to analyze الهيستوري بتاعك والاكزامينشن بينك تفورميوليت ديفرنشال دايجنوز وتقدر تاخد مانجمنت بلان لانه ده الجو بتاعك از كونسلتنت. والبلان هي فيها انفستيجيشن بلان وفيها شويه الزمن اللي علينا ده مشكله صعبه على الناس. فانت لازم تختار اقل تيست يوصلك للتشخيص يعني. البلان ده شغلك فيه التصنيف بتاعك. نحن ثاني نعمل كيس ونعمل معاها حاجه ثانيه. يعني ممكن نبدا نناقش نبدا الجست البيولوجي اللي نشتغل على الاكس رايز وبعد كده نمشي على السي تي وعلى الالتراساوند ونشتغل هاو تو دو كيس برينش وهاو تو دو بلور بايوبسيز وهاو تو انتربريت الام بيز والبي سي. في روحك انت ان شاء الله كيف الناس عمليه بشكل ما كان بتظهر مالجنسيز ما ساينس اوف كورونيك انفلاميشن. ما دي بايوبسي دي بلورا مشت هي لانه هي هنا انكيسنج. انا بفترض البصولي يافكي لان هي سلافه كل البلورا ستيك معناتها يسقط. لو ده مالجنسي كان بيظهر مالجنت سيلز كان هتظهر لك مالجنت سيلز او ميتاستاسيس او كان هتظهر المالجنت سيلز. وما لقى ساينس اوف مالجنسي اكتب لها كده لكن في ايفيدنس اوف كرونيك انفلاميشن. انا كنت داير لو لقينا هنا طلع الجواب فيها دي بوديز كان تبقى كيس ريبورت لكن ما جاء. ما تسمع كده قبل البرنامج اللي ما كان فيها سايت هو الناس طبعا after 2 months people ما knowledge طبعا عملت الالبومين بتاعهم بيلقاوا لو وعشان كده بيجيهم some sort of generalized. في سؤال معناته نشوفه الاسبوع الجاي يس ان احنا خشينا في كونفليكت مع ناس الموجات في انه الجهاز محتاج له والبايبس بتاخد لها ساعه ونحن لحد ما هو وعدونا بالجهاز يمكن ما نشتغل بالجهاز يعني الشهر الجاي خلاص. يلا يا شباب السلام عليكم. ما في evidence والسي دي ما حقت له السي دي ماس انه ماس ما عنده سي دي وش وريتك بالعزم. السي دي عنده ماس كبيره شكلها لينفوما لكن هو المفروض اعمل سي دي جايد بايوبسي لانه السكوب انا ما شفته من ماس. انا يجيب امنون من الميكوزا شيء ده منها بايوبسي لما بقدر ما بمشي ما في اندوبرونكيال ماس في اكسترنال كومبريس